مرحبا وكيف الحال؟ إذا أنت من الأشخاص البالغين اللي 50% منهم مصاب بارتفاع ضغط الدم فأكيد هاي الحلقة إلك. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن 10 علاجات أو 10 تغييرات في حياتك من مصيرها بمشيئة رب العباد تشفيك اليوم وبسرعة وبدون علاجات من ارتفاع ضغط الدم. ارتفاع ضغط الدم عادة لما تنصاب فيه بوصفوك الأطباء بأنك تمنع أشياء من وظيفتها إنها تشتتك عن هدفك الأساسي وهو الشفاء على أساس إنها بتفيدك. فلا إيقاف السجائر ولا حتى الملح من وظيفته إنه يقلل لك ضغطك. فارتفاع ضغط الدم عادة ممكن يكون بسبب مشاكل في الكبد أو بسبب كثرة استهلاكك للنشويات وبدايات السكري. إيقافك للقهوة ما حينزل ضغطك إلا في حالات نادرة اللي بيكون فيها التوتر عالي جدا، ولا منعك من الدهون حيشفيك من ضغط الدم أو ينظمه، وإنما فحيسارع في زيادة السكري عندك وتحول ضغط الدم إلى سكري وارتفاع في مقاومة الأنسولين. كل هذه وأكثر رح نحكي فيها في حلقتنا اليوم. الأهم من ذلك إن شاء الله ناخذ من محاضرة اليوم وحلقته كيف تشفي حالك اليوم وبسرعة من ضغط الدم ب10 طرق حنحكيها في الحلقة بعد الفاصل وراجعين. لكن ببداية الحلقة سجل لي بالضبط في تعليقات تحت هل أنت مريض ضغط أو لا؟ وهل حاولت تقلل ضغطك من خلال تقليل القهوة أو الشاي أو تقليل الملح أو الدهون وما جابت نتيجة؟ وكم حبة دواء إلى الآن صرت تاخذ؟ لأنها مع الزمن بتزيد. كل هذا وأكثر اكتب لي إياه بالتعليقات حتى نتناقش فيه مع بعض. ممكن أن نشرح إيش هو ضغط الدم بكل بساطة في بداية حلقتنا لليوم. إنه هو كمية الطاقة اللي بتلزم عضلة القلب حتى يمشي كريات الدم الحمراء والدم إلى الخلايا مرورا بالشرايين والأوعية الدموية والشعيرات الدموية. وجود أي مشكلة في الجسم بشكل عام حيؤدي سلبا على ضغط الدم، وحيجبر الضغط والقلب على رفع الضغط حتى يتغلب على ممانعة الشرايين إذا كان الشخص متوتر والشرايين متضيقة، أو إذا كان في نقص في الأكسجين فلازم مرور دم أكبر بوقت أقصر محمل بالأكسجين اللي فيه قصور لوصوله للخلايا، وبالتالي رح يرتفع ضغط الدم. إذا أنت متوتر وخايف على روحك فجسمك رح يزيد من سرعة النبض حتى يرفع التوتر في الجسم ويزيد من سرعة الدم فبيرتفع ضغط الدم. ضغط الدم بسموه القاتل الصامت، لأنه ارتفاع ضغط الدم ما بيكون له أعراض عادة، وما بتكون عارف أنه أنت في ضغط دم مرتفع عندك عماله بتلف شعيراتك الدموية، بتلف الكلى الشبكية عندك في العين، وبتلف كل أعضائك بلا استثناء. ارتفاع ضغط الدم واستمراره على الدوام بيعرض 30% من الناس اللي عندهم ارتفاع في ضغط الدم انه ينهوا حياتهم بالمستشفيات بغسيل الكلى. الضغط الطبيعي انه يكون عندك الضغط الانقباضي 120، وهو الضغط لما عضلة القلب بتكون بتنبض في البطينات وعم بتوصل الدم لكل شرايينك. اما الضغط الطبيعي الانبساطي لما يكون عضلة القلب مرتاحة وبتعمل ريلاكسيشن، وقتها بكون الضغط 80 ملم زئبق. 80 ملم زئبق هو ارتفاع الزئبق لما بنعمل الطبيب يفحص لك الضغط من خلال جهاز الضغط الزئبقي. لما يرتفع عندك الضغط بسبب توترات الحياة أو بسبب حميتك والسترس اللي عندك السيء بيرتفع الضغط ل 130 على 80 85، وهذا بنسميه نورمال هاي، يعني طبيعي لكن مرتفع. فوق ال 130 وفوق ال 85 دائما بنحكي إنه هذا الشخص عنده ارتفاع في ضغط الدم. إذا صار عندك ارتفاع في ضغط الدم فوقتها ضروري إنك تبلش تمشي بال10 توصيات اللي من مصيرها تقلل لك الضغط وتقلله لدرجة إن تراجع طبيبك بقراءاتك، ومن خلالها حيوقف لك كل علاجاتك. خلينا نبلش بأول هذه التوصيات، لكن أول إشي جيب ورقة وقلم عشان تسجل كل التفاصيل لأنه حلقتنا مليانة. أكيد جيب فنجان قهوة حتى تشربه وأنت بتستمتع بانخفاض ضغط دمك. أول هاي التوصيات هي تقليل مقاومة الأنسولين، وأفضل طريقة لتقليل مقاومة الأنسولين ابتداء هي ممارسة عادة الصيام المتقطع. لما أنت بتمارس عادة الصيام المتقطع بنخفض عندك الأنسولين وبدخل جسمك بحالة حرق الدهون وبتبلش تفقد وزنك، وبتقل عندك الالتهابات والتوتر، واللي من خلالها بنخفض عندك ضغط الدم. ليش لازم نخفض مقاومة الأنسولين؟ بكل بساطة لأنه مقاومة الأنسولين هي أهم أسباب ارتفاع ضغط الدم. فارتفاع الانسولين من حد ذاته بيتمكن من انه يعمل تصلب في الشرايين عندك اللي حيبطل عندها المرونة الكافية للاستجابة لارتفاع ضغط القلب لما بنبض وبحركها، فهي بتتوسع عشان ما تسمح للنبض برفع الضغط داخلها وإيذائها.
الشرايين المتصلبة هاي بتفقد هاي المرونة، وبالتالي بيزداد ارتفاع ضغط الدم لما بتقيسه في منطقة الذراع عندك والزنود. الشغلة الثانية انه ارتفاع مقاومة الانسولين معناتها ارتفاع السكر في الدم، وكل جرام بيرتفع عندك في سكر الدم معناته ارتفاع ب4 جرام من السوائل رح تسحب تبس جوا الدورة الدموية، وبالتالي بيصير اصعب على القلب تحريكها، فبيضطر يرفع الضغط. النقطة الثانية والتوصية الثانية هي مساعدة في تقليل المقاومة الانسولين من خلال تقليل استهلاكك للسكريات. معظم الأشخاص بتشخصوا بمرض السكري بعد ما يتم تشخيصهم بمرض ارتفاع ضغط الدم ب4 إلى 5 سنوات، أو من 3 إلى 5 سنوات. يعني التطور الطبيعي لمقاومة الإنسولين مرورا بالسكري إنك تمر بالنص بمرض ارتفاع ضغط الدم. ومعظم الأشخاص اللي بيعانوا من المرض السكري هم أساسا مرضى ضغط. إذا مرضى الضغط 30% منهم بيغسلوا كلى، ف50% من الأشخاص اللي بيعانوا من السكري بينتهوا بحياتهم بيغسلوا كلى. فما أسوأها إذا أنت عندك سكري وضغط. حتى تحمي حالك من مرض السكري وتؤدي إلى انخفاض ضغط الدم عندك، ضروري إنك تمنع السكريات والنشويات مرورا بالفواكه. فحتوقف الخبز، حتوقف الأرز، حتوقف الفواكه، وأكيد كل السكريات والحلويات المصنعة. النتيجة إنه بتفقد أنت السكر عندك في الجسم، فبتفقد معاه السوائل، بصير عندك إدرار بالبول، بالإضافة إلى دخولك للحالة الكيتونية. الحالة الكيتونية بتمتاز بقدرتها الفائقة على السماح بالكلى بإدرار البول. فأنت لما بتكون دخلت بحالة الكيتو أو الكيتوسيس، بتصير كلتك تفرز البول أكثر، بتتخلص من السوائل المحتبسة عندك. فبدل ما تاخذ أدوية مدرة للبول، بتكون جسمك صار مدر بالبول بطبيعته، وبالتالي بنخفض عندك ضغط الدم. أما النقطة الثالثة فهي استهلاك كميات كبيرة من مصادر المغنيسيوم والبوتاسيوم. كل من هدول العنصرين مهمين جدا في تقليل مقاومة الانسولين. المغنيسيوم بيساعد على تقليل الدم من خلال تقليل مقاومة الانسولين، ومن خلال قدرته على استرخاء العضلات والجهاز العصبي. فبالتالي استهلاك المغنيسيوم بيقلل من قوة ضربات القلب وسرعتها، وبيحافظ على استقرارها، خصوصا الناس اللي عندهم لخبطة في كهربة القلب وبصير عندهم اضطرابات وتسارع في عضلة القلب. بينما بيقلل البوتاسيوم من مقاومة الانسولين، بالإضافة لقدرته على تحفيز الكلى لإدرار المزيد من البول. استهلاك مصادر البوتاسيوم سهل، وخصوصا من خلال استهلاك الورقيات الخضراء مثل الخس والسبانخ والكيل، بالإضافة للجرجير. أضف إلى ذلك استهلاك الأفوكادو. ما بنصحك انك تستخدم الموز كونه مصدر عالي في البوتاسيوم، لانه اذا عندك مقاومة انسولين وكان هو سبب ارتفاع ضغطك، فوقتها استهلاكك للموز بزيد من مقاومة الانسولين، بيرفع السكر في دمك، وبالتالي ما بتستفيد اشي منه. بالاضافة انه ما بيسمح لك تنتقل للنقطة الخامسة، وهي خسارة الوزن. حتى تقدر تتمكن من خسارة الوزن ضروري انك تقلل مقاومة الانسولين، وتناولك للسكريات والنشويات راح يمنع هذا بالاساس. خسارتك للوزن معناته خسارتك لكميات كبيرة من الدهون اللي كان القلب لازم يبذل مجهود أعلى لإيصال الدم والمغذيات إلها وإلى الكتلة العضلية اللي هي محيطة فيها. أضف إلى أنه تزايد كمية الدهون عندك في الجسم معناتها أنه الدهون هاي حتفرز مركبات لايبوسايتوكاينيسز اللي بتعمل التهابات وبتزيد مقاومة الإنسولين، اللي بالتالي راح تزيد وترفع الضغط عندك. أضف إلى ذلك أنه لازم تلتزم بالنقطة السادسة والأساسية لحلقة اليوم. النقطة السادسة هي تقليل الالتهابات بالجسم، وبتصير هذا من خلال ممارسة شغلتين. الشغلة الأولى أنك أنت تستهلك المنتجات أو المكملات أو الأطعمة اللي بتقلل الالتهابات وبتقلل ضغط الدم، وتمنع السموم اللي بترفع ضغط الدم وبتزيد الالتهابات. باستهلاك الأشياء اللي بتقلل الالتهابات زي الأوميجا 3، وهذا ممكن يكون من خلال المكملات زي الأوميجا 3 المكمل، أو من زيت كبد الحوت اللي بيحتوي على الفيتامين دي بالإضافة للأوميجا 3. الأوميجا 3 بتقلل مقاومة الإنسولين، بتقلل الالتهابات في الجسم، بينما الفيتامين دي بيقلل مقاومة الإنسولين وبرفع المناعة، وبالتالي بتقل عندك ارتفاع ضغط الدم. أضف إلى ذلك ممكن تستخدم الزنجبيل اللي معروف انه مميع للدم وبالتالي بيخفض الدم. الكركم له نفس المفعول. الثوم بميع الدم وبيقلل من ضغط الدم، وكما انه بيقلل من مقاومة الانسولين.
بالإضافة أنه ممكن تستخدم مصادر غنية بكل من مضادات الأكسدة اللي بتقلل الالتهابات ومقاومة الأنسولين. عم نحكي عن الفيتامين سي، الفيتامين إي الموجودين في الخضريات والورقيات. الفيتامين إي موجود في الأفوكادو والفيتامين سي كذلك، بينما الفيتامين سي موجود بالورقيات والليمون. وعلى النقيض لازم توقف كل المواد السامة والأطعمة المصنعة اللي بتزيد الالتهابات وبترفع مقاومة الأنسولين واحتباس السوائل. أول هاي الأطعمة اللي بتزيد مقاومة الأنسولين وبتزيد الالتهابات هي الزيوت المصنعة والمهدرجة، واللي بتزيد الالتهابات عندك زي زيت الذرة، زيت دوار الشمس، زيت الكانولا. الزيوت هاي، زيت الصويا، هاي الزيوت بشكل عام لا تصلح للاستهلاك البشري وخالية من الفيتامين إي اللي عادة عملية التصنيع بتدمره، وبيستبدلوا الفيتامين إي اللي هو مضاد أكسدة قوي بمضادات أكسدة رخيصة مصنعة مسرطنة. طبعا هاي المضادات الأكسدة بحطوها حتى ما يتزنخ الزيت. أضف إلى ذلك أنه أنت ضروري توقف كل الأطعمة المصنعة. الأطعمة المصنعة عم نحكي عن اللحوم الباردة اللي بتحطها بالثلاجة وجاهزة للاستهلاك، فيها أكثر من مادة سامة مثل لاصق اللحوم اللي ممكن يعمل لك ارتشاح في الأمعاء مع تناول الخبز. بالإضافة أنه في ملح الصوديوم جلوتامات. ملح الصوديوم جلوتامات هو أكثر ملح قادر على زيادة قوة النكهة في الأكل، بيفتح خلايا الذوق، بس الأهم من ذلك بيحبس السوائل. حبسه للسوائل رح يرتفع الضغط عندك، وبالتالي لازم تقطعه على الفور إذا بدك أنت تنزل الضغط عندك. أما النقطة السادسة فهي أكيد ممارسة التمارين الرياضية، وخصوصا تمارين التحمل. تمارين التحمل ممتازة جدا، خصوصا عم نحكي عن تمارين الركض والهرولة، تمارين التجديف، تمارين السباحة والدراجات. هاي التمارين بترفع من نبض القلب وبكميات كبيرة، بتزيد من لياقة عضلة القلب والجهاز التنفسي. بالإضافة بتوسع وبتفتح الأوعية الدموية وبتحفز على استرخائها، بتقلل التوتر اللي قد يكون السبب الأساسي لارتفاع ضغط الدم. في هاي الحالات بيرتفع ضغطك أثناء التمرين، وبالتالي دائما بتلاحظ انخفاض الضغط في الفترات الراحة ما بعد التمرين. الأشخاص الرياضيين عادة ما بلاحظوا إنه ضغطهم بيكون كتير أقل من بقية البشر. يعني إذا الضغط الطبيعي بنحكي عن 120 على 80، 110 على 70، عند الرياضيين بيكون 100، 105، ومرات أقل على 65 أو 55. هذا الإشي بخليهم دائما مرتاحين والقلب عندهم أكثر راحة في فترات النوم من الأشخاص اللي دائما عندهم توتر وبكون ارتفاع ضغطهم حتى أثناء النوم. وهون بنوصل للنقطة السابعة، وهي تقليل التوتر والإجهاد. لما تكون أنت في مرحلة توتر وإجهاد معناته أنت عم بتحفز باستمرار الجهاز العصبي السمبثاوي على تحفيز اللي هو الكر والفر، اللي هو الفلايت اند فلايت. في الفايت اند فلايت بصير في عندك تحفيز للغدتين الكظريتين على إفراز الكورتيزول بالإضافة لإفراز الأدرينالين. الكورتيزول بيحفز على إنتاج السكر في الجسم من عضلاتك وعلى حبس السوائل وتقليل إدرار البول، بينما الأدرينالين بيحفز زيادة سرعة تسارع عضلات القلب وزيادة الانتباه حتى تعمل حركات سريعة تهرب فيها من خطر محدق. طبعا عملية الكورتيزون اللي هي بتزيد السكر في الدم، فبالتالي بتزيد مقاومة الأنسولين، بتعمل على احتفاظ بسوائل أكثر، ونفس الكورتيزول هذا بيعمل على تقليل إدرار البول، معناته احتفاظ بسوائل أكثر عندك في الجسم، وبالتالي رفع ضغط الدم. الإدرينالين بيشتغل على زيادة انقباض العضلات القلب من حيث السرعة والقوة، وهذا بحد ذاته بيرفع ضغط الدم، وبالإضافة لتضيق الشرايين، وهذا كله على أساس يزيد سرعة انتقال الهرمونات والإنزيمات من أي مكان في الجسم لأي مكان أنت في حالة طوارئ. المشكلة لما هذه الحالة تصير هي حالتك الدائمة، وبالتالي ارتفاع مزمن في ضغط الدم. كيف تقلل التوتر والإجهاد؟ بكل بساطة بأنك تقلل ضغوط الحياة من خلال المشي، من خلال ممارسة الرياضة، من خلال النوم الجيد، من خلال استخدام بعض المكملات زي الأشواغندا اللي بتقلل التوتر عندك. خذ لك حبتين قبل النوم، خذ مغنيسيوم قبل النوم بقلل التوتر والإجهاد. ممارسة التنفس البطيء، ممارسة اليوغا، أو حتى العبادة وقراءة القرآن. أما النقطة الثامنة وهي النوم العميق في الليل. ضروري تحسن نومك إذا بدك تخفض ضغطك. فمن ممارساتنا بالعيادة
الأشخاص اللي بيمارسوا أعمال بشكل عام ليلية زي أطباء الطوارئ لهم كل الشكر، أو رجال الشرطة والجيش في الشفتات المسائية اللي بيسهروا بالليل. هدول الأشخاص بكون عندهم ارتفاع في ضغط الدم ولا يمكن علاجه من خلال أي حمية، أو حتى مرات حتى العلاجات ما بتعالج نومهم بكل بساطة بسبب ارتفاع التوتر والإجهاد وعدم قدرة الجسم على علاج الشرايين والأوردة اللي تضررت بسبب الاسترس وارتفاع الضغط المستمر. ضروري انك تنام في وقت النوم، لانه ارتفاع وجودك في السهر وحالة السهر ترفع الكورتيزون في الجسم 50% زيادة، وهذا بحد ذاته بطلعك من حالة الكيتو وبطلعك من حالة ادرار البول وتخفيض الدم او تخفيض الضغط، وبيحافظ على ارتفاع الضغط على الدوام. ضروري تنام وقت النوم لانه بيقلل التوتر والاجهاد، وعدمه بيزيد التوتر والاجهاد. اما النقطة التاسعة هي ممارسة تمارين التنفس الهادئ والبطيء. لما انت بتتنفس تمارين التنفس البطيء بتقلل ضغط الدم، لانه بكل بساطة عملية الشهيق بترفع ضغط الدم، وعملية الزفير بتخفض ضغط الدم. ترتفع ضغط الدم اثناء الشهيق لانه جسمك بحاجة لقوة اضافية يستغل ويمتص هذا الاكسجين من الحويصلات الدموية الى الدم، ومن الدم الى كل الجسم. اثناء الزفير بكل بساطه انت بتقل كميه الاكسجين في عندك في الجسم، وبتقل كميه الطاقه اللازمه او الضغط اللازم لسحب الاكسجين من الحويصلات، فبالتالي بينخفض الضغط. فهي طريقه برتاح فيها الجسم عندك، فلازم تعطي مجال ينخفض الضغط من الشهيق الى الزفير. الاشخاص اللي بيكون عندهم توتر عالي عاده نفسهم سريع، وبالتالي الضغط عندهم مرتفع، فلازم تعطي مجال ينخفض الضغط بانك تعمل شهيق بطيء مدته من 4 إلى 5 ثواني، وزفير بطيء مدته من 5 إلى 6 ثواني. فبصير عندك مجمل حركات التنفس أثناء الراحة 6 عمليات تنفس بالدقيقة، بدل ما يكون عندك 20 و25 عملية تنفس بالدقيقة. أكيد لازم تعمل هذه التمارين يوميا بمعدل 5 ل 10 دقائق في اليوم ولمدة 6 أشهر، حتى تصير هاي العملية التنفس هي عادة أثناء نومك أثناء راحتك، حتى تمنعك من التوتر وبتشفيك. نقطتنا الأخيرة اليوم إنك ما تتشتت بمشتتات التوصيات اللي عمالها بتنقذف عليك من السوشيال ميديا ومن الأخصائيين واللي ما بتخدم لك لتخفيض ضغطك. أول إشي تركك للسجائر أو عدمه مش هو اللي حيخفض لك ضغطك. السجائر بتعمل سرطانات في الرئة، بتعمل التهابات في الأوعية الدموية، بتؤدي لجلطات، لكن تركها أو عدمه مش هو اللي حيأثر إيجابا على ضغطك. تركك للقهوة اللذيذة اللي انت بتاخدها الصبح مش هو اللي حيخفض ضغطك، لانه السكر اللي في قهوتك هو اللي بيرفع لك ضغطك. تركك للملح مو هو العلاج، لانه الملح عند الاشخاص اللي ما عندهم مشاكل بالكلى مش هو سبب ارتفاع الضغط، وانما السكر بيرفع الضغط اكثر بكثير ما بيرفعه الملح. الزيوت والدهون لما بتتركها بتاكل سكريات اكثر لانك بتجوع اكثر، وبالتالي راح يرتفع ضغطك بناء عليها. بكل بساطة التزم بحمية الكيتو، مارس الرياضة وقلل التوتر، ضغطك رح ينزل زي الصاروخ. بنهاية حلقتنا اليوم، هل انت بتعاني من ضغط او لا؟ اكتب لي بالتعليقات ايش سويت حتى تحاول تنزل ضغطك. هل مشيت ورا الخزعبلات تبعت ايقاف الملح والقهوة والدهون؟ كل هذا واكثر اكتب لي اياه، واسالوني عن استفساراتكم تحت في الديسكريبشن او تحت في المقالات، حتى نقدر نجاوبكم ونتناقش مع بعض على الموضوع. أكيد في نهاية حلقتنا لليوم لا تنسى تعمل شير، لأنه نشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم أكيد نشره. وما تبخل على حالك بأنك تنضم على القناة وتكبس إشارة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما أنزل حلقة هي مخصصة إلك. وأكيد تقدروا تنضموا لعالمنا الرائع في الفيسبوك عالم سمارة كيتو أند فاستنج بلانت، وبتقدروا تقرأوا مصادر الحلقة ومقال المتخصصة في الحلقة في الديسكريبشن وفي التعليق المثبت تحت. وأكيد تقدروا تتابعوني أكيد على الإنستغرام والتيك توك من خلال الروابط الموجودة هون وموجودة في الديسكريبشن تحت الحلقة. بشوفكم في الحلقات الجاي، وبأمان الله، مع السلامة، باي.